اهو معانا كيس الملح زي ما انتم شايفين اهو، مع الحاجه دي كيس الملح اللهم صل على النبي حطيناه. خلي بالكم ما تنسوش ان احنا معانا رده، ما تنسوش ان احنا معانا رده، بس الرده هتتحط بالطلب. الرده انا وريتها لكم اول حاجه، الرده هتتحط بالطلب، لان الرده مش هينفع احطها مع الخلطه دي. الناس اللي بتغلط الغلطه دي بتحط الرده مع الخلطه اللي هي بتعملها وتيجي تبل الخلطه كلها ميه. لا، الحاجه الوحيده اللي بسيبها لوحدها الرده. يعني انا دلوقتي هعمل الخلطه دي واعبيها مثلا في شكاير، هاجي بقى احط للبط، هجيب الاول في بوله فاضيه شويه رده، انسمهم بشويه ميه واروح مقلبه عليهم الايه، مقلبه عليهم دي، مش عشان ما دعجنش الدنيا، ده يا دوبك بس انسمها كده اخليها مفرفطه، مش اعجنها. لا انا مش خلي بالكم البط والحاجات اللي هي بتاعت التسمين دي بتحبش الاكل كله ميه يا جماعه، لان الاكل لما مبلول كله ميه يبقى انت كده ما عملتيش حاجه، بيجي لهم ديدان وبيجي لهم اسهالات.